السلام عليكم سي الموظف، الله يجازيك بخير، عندي واحد الشغل بغيت نقضيه. عندكم نصاوب واحد شي وريقات وسمعت بلي تاخدو رشوة. أبدا أبدا، ما كناخدوش، لا ما كناخدوش، لا ما كناخدوش. ما كتاخدوش؟ شنو اللي كتاخدو من الناس؟ تاخدو رسوم ومصاريف وأتعاب، لا أقل ولا أكثر، لا أقل ولا أكثر. نحن في خدمة المواطنين، نحن نخدمكم. رسوم ومصاريف وأتعاب، وكيفاش كتاخدوهم؟ سهلة، سهلة بزاف. كدير الرسوم والتكاليف والأتعاب، كديرها وسط ال dossier وكتعطيها لنا وسط ال dossier، وحنا كنتخطاو ال dossier وكنعطيوك ال dossier مقاد بسرعة وسط ال dossier، وسط ال dossier صافي، مشكل محلول صافي. اسيدي تبارك الله عليكم، والله الا بغيت واحد الناس مزيان وحق الله، انتوما الناس ديال الادارة والله الا ناس مزيانين، غير لقيتو لها السمية يا ولد الحرام. الرشوة تبقى رشوة، راه عمرها تبدل السمية، وانت يا ولد الحرام غتعيش في الحرام.